عسلامة ومرحبا بكم، معكم سمير in another video. وكما شفتوا من العنوان تاع الفيديو، كيفاش عملت REST API ب Spring Boot في اقل من دقيقتين. نبداو نخدموا على رواحنا، let's go. شباب، قبل ما نبداو كالعادة الناس كل تعمل abonner وتعمل j'aime على المحتوى. يلا نبداو. اول حاجة باش نعملو création de projet نتاعنا. Bon، تنجمو تعملوه en ligne، انا باش نعملو لنا نسميوه simple API، simple API. Bon، تنجمو تسميوه كما تحب شباب، description et cetera، هذا ما علينا. اختاروا Spring Web هكا، حاجنا كان Spring Web. مانيش باش نفسر برشا، مانيش باش نفسر برشا شباب، على خاطر juste l'objectif نتاع الفيديو هذا انه نعملو API في اقل من دقيقتين. احنا فتنا دقيقتين، ولكن الخدمه، نحكيو على الخدمه. OK، projet c'est bon. نمشيو لنا نعملو ال classe نتاعنا. معناتها مش حكاية rapidité راهو تك classe، لا لا. باش نوريكم فازة، تو نحكي لكم في اخر الفيديو علاش جاتني الفكرة ذي ولا كيفاش جاتني وشنو هي المغزى من الحكايه. OK، نعملو classe نسميوها، باش نسميوه simple API controller. اش بها كلها majuscule؟ دخلت في حيط. Bon، مش دخلت في حيط، اما المستحسن best practice ديما هكي. وين هي refactor، rename؟ OK، امورنا مريقلة. نجيو لنا نحطو ال REST controller نتاعنا، l'annotation، ونحطو نعملو post ولا get؟ ارى نعملو get، اي get mapping مثلا /API. Bien sûr فما erreur على خاطر ما عملناش ال méthode. Public string باش نرجع message، نسميوها simple، كل شيء simple، كل شيء simple API، وديما يمشي simple API. تنقول لكم علاش. OK، return simple API، simple API in 2 minutes point virgule. امورنا واضحه. برا مرش، اي مرش مرش مرش. Spring Boot ما عندناش des erreurs، امورنا امريكل. OK، ال port 8080، ان شاء الله ما يطلعش. تك خلينا نجيبوه من اليوم، نبقاوش نكتبو هنا. كيكا راهو ديما copier coller، بخل، ديما بخل. API كيكا ولا API و get، هوب جوك احلى جو. هذايا REST API، REST API، اكثر شي من هك ولا اسهل شي من هك. وهذه ابسط حاجة تنجم تخدمها باستعمال Spring Boot. كيفاش جاتني الفكرة وعلاش عملت الفيديو هذايا؟ على خاطر فما واحد بعث لي message، عمل entretien، interview، وفي ال entretien سالوه سؤال انا اول مرة نسمع به. شنو هو السؤال؟ نجمش تخدم REST API باستعمال Spring Boot في اقل من دقيقتين؟ الطفل عمل capture d'écran. شنو هي هذه اقل من دقيقتين؟ اقل من دقيقتين، REST API كاملة اقل من دقيقتين. وهو ال question question de piège. نجم هاكم شفتوا، احنا عملنا REST API في اقل من دقيقتين، وهذه هي ال réponse نتاع السؤال. هو يقول قايل علاش سمير ال question هذا تسال؟ حسب رايي، ما نعرفش، مانيش خبير في ال recrutement، اما نتصور باش يحب يعرف القوة نتاع Spring Boot. Est-ce que انت تعرف القوة نتاع Spring Boot، انك تنجم تعمل بيه REST API ولو حتى كيما عملنا تو simple REST API في دقيقتين ولا اقل من دقيقتين والا لا؟ على خاطر لو كان مش Spring Boot يلزمك تعمل configuration تاع ال port وتصب ال Tomcat وحده وبرشا برشا تكسير راس. تو نزيدو نحكيو في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، عندنا playlist كاملة باش نخدمو projet Spring Boot. وصلنا لاخر الفيديو شباب، خلونا رايكم في commentaire. نشوفكم الفيديو الجاي، bye bye.